السلام عليكم الإخوان، معكم جواد إدراب من لا سوسيتي ميزان مروكان انستيتوت فور سولار انرجي. مرحبا بكم في لاشين ديالنا اللي غيكون فيها بزاف ديال المعلومات على الطاقة الشمسية. إلا كان عندكم شي أسئلة مرحبا بكم، سينو غترجعوا لي فيديو القدام ديالنا وجداد وغادي تلقاو بزاف ديال المعلومات. ما تنساوش ديروا ابوني وبارطاجي وشغلوا الخاصية ديال الجرس. تحياتي ديما مزيان. السلام عليكم. السلام عليكم الإخوان. نبداو على بركة الله. ما تنساوش بيان سور أنكم تبارطاجيو لا فيديو باش يستافد معنا لو ماكسيموم بوسيبل ديال الناس. معكم جواد إدراب من لا سوسيتي ميزان. غادي نكملوا لو كور ديالنا على لي سيستيم فوتوفولتايك pour des applications de pompage solaire. C'est les systèmes autonomes au fil du soleil. Déjà, البارح هضرنا على la première partie اللي هضرنا فيها على les systèmes photovoltaïques ou على les systèmes photovoltaïques pour des applications de pompage solaire, c'est-à-dire au fil du soleil. وهضرنا على لي كومبوزونت اللي كنلقاو في ان سيستيم فوتوفولتايك. كما كتشوفوا هنا عندنا لو شون فوتوفولتايك، عندنا لي كاركتيرستيك ديال فوالا دونك لي كومبوزونت ديال لو سيستيم. هضرنا على شويه على لي بومب لي تيب ديال لي بومب لي كاركتيرستيك ديالهم. فوالا جو كرو وصلنا هاد لا بارتي ديال لو شوا لي تيب ديال لي بومب اللي كاينين. قلنا كاينين الا عندك لو دي بي صغير راه كتستعمل دي بومب دو سورفاس. الا كانت لاسبيراسيون ديالك ما كتفوتش لاوتور داسبيراسيون ديالك ما ديباس با 7 متر، يمكن تستعمل دي بومب دو سورفاس. اون فوا كتديباسي 7 متر الا كان عندك لو بوزوان كبير ولاش ام تي كبيره، في هاد لو كا خصك تستعمل دي بومب dire des pompes centrifuges multi-étages qui connaissent les turbines. Donc, les types de pompes on a des pompes de surface, des pompes immergées et les pompes volumétriques aussi. في هذه القضية هضرنا على les applications ديالهم اللي كنلقاو pour le pompage de l'eau. كنلقاو بزاف لي بومب افيس اللي كيتستعملوا بزاف لي بروفوندور اللي كبار وفي لو ديبي اللي غادي يكون صغير. ولا عندكم بيان سور دي كيستيون يمكن تحطوهم في كومونتير ونحاولوا نجاوبوا عليهم. كما شفنا بوغ لي بومب فولوميتريك هما هادو. الا شفتو هنا لداخل ديالها كنلقاو فيس، ما كنلقاوش لي توربين. دونك كدير لو ترانسفير ديال واحد الفوليوم. بالنسبه لي بومب سنتريفوج بيان سور كنلقاو فيهم لي توربين ولا لي زيتاج، باش ما كانوا لي زيتاج كتار باش ما كيزيد لو ديبي ديال لا بومب. دونك هضرنا اوسي على لا ديفيرونس بيناتهم ما بين لي بومب سنتريفوج و لي بومب ايمرجي. كما كتشوفوا هنا عندنا لاش ام تي وعندنا لو دي بي.
Et là, surtout les pompes centrifuges, le débit, il dépend de l'HMT. D'accord? إلا شفتو هنا باش ما تزاد لو ديبي باش ما كتنقص باش ما تزاد لاش ام تي باش ما كينقص لينا لو ديبي داكوغ وباش ما كانت باش ما كانت لاش ام تي صغيره داكوغ باش ما كيكون عندنا الديبي كبير وباش ما كانت لاش ام تي كبيره باش ما كيكون عندنا لو ديبي صغير ولكن الا شفتو هنا بالزرق هادو هما لي بومب فولوميتريك الا شفتو ان لاش ام تي ديالهم نو ديبون با لو ديبي نو ديبون با لاش ام تي كتشوفو ان لاش ام تي كتزاد ولكن لو ديبي بريسك فيكس يعني كيبقى هو هذا هو هذه هي لا كاركتيرستيك ديال لي بومب فولوميتريك. إلا كان شي كيسيون ولا شي إضافة في هاد لابارتي ديال لي بومب فولوميتريك راه يمكن تحطوها بيان سور تحطوها في كومونتير. يعني كيستيون ديال محمد لا كورب ريزو ما حاولوا واحد الا بغى يحط شي كيستيون يحط جمله مفيده باش نفهم اشنو بغى بالضبط حيت ما يمكنش نفهم اشنو بغيتي غير بكلمه سا مارش. Alors, il y a aussi, les moteurs à courant continu ou les moteurs à courant alternatif. بزاف ديال الناس كيهضروا على لي بومب سولار ولي بومب الكتريك وبزاف ديال الناس كيسولوا واش اشنو هو الفرق اللي كاين ما بين لي بومب اللي كنقولوا دي بومب سولار ولي بومب اللي كنقولوا دي بومب الكتريك. اون فان كونت ما كايناش بومب سولار ولكن كاينين دي موتور اللي كيدوروا لينا دي بومب اللي كيدوروا لينا لو تيربين. الوغ سوا لو موتور غيكون ا كورون كونتينيو ولا غيكون ا كورون التيرناتيف. داكوغ الا كان ا كورون كونتينيو بيان سور لي موتور ا كورون كونتينيو فيهم بزاف ديال لي تيب. الا كنهضروا على لو بومباج سولار كنهضروا بزاف على لي موتور بروشليس اللي كيتستعملوا بزاف سي سون دي موتور سومبالي اللي كيتستعملوا بور دي ابليكاسيون دو بومباج سولار كيكون معاهم ان كونترولور اللي هو ان فارياتور دو بوست ان اشور بوست ان فارياتور دو فيتيس ا كورون كونتينيو اللي كيتستعمل في لي موتور ا كورون كونتينيو. إلا كنتي في l'alternative, bien sûr, c'est un variateur de vitesse à courant alternatif, c'est un onduleur variateur du vitesse, d'accord. On a les moteurs à courant alternatif, le monophasé ou le triphaseux, ou aussi les moteurs synchrones et les moteurs asynchrones. يعني ما كاينش vraiment des pompes solaires, كاينين دي بومب électriques ولا source ديال l'énergie électrique هي اللي كتبدل. Et une question, l'effet de l'HNT devient influence aussi sur la courbe de réseau. Oui, bien sûr. غنشوفوا la partie ديال la courbe ديال la pompe اللي كنديروا لي dimensionnement ديال la pompe. Bien sûr qu'il y a un dimensionnement analytique, les calculs et tout, qu'il y a un dimensionnement, le graphique, un graphique fabricant. Alors, les puissances sur le marché des pompes, en général, quand on a les moteurs
triphasé, soit triphasé de 380. Le puissance راهم ستوندار. مثلا كنبداو مثلا عندنا هنا 1.5 0.75 اللي هي واحد ان شوفال، و 1.1 هي خيلونس، 1.5 c'est 2 chevaux, 2.5 3 chevaux, 3 c'est 4 chevaux, 4 kilowatts c'est 5.5 chevaux, 5.5 c'est 7.5 chevaux, ainsi de suite. Et lorsqu'on parle une fois qu'on dépasse au 2.2 kilowatts ما كنبقاوش في التريفازي دو 120، ما كنبقاوش 220، كنوليو 300 في 380. علاش؟ الا شفتو هنا مثلا 220 2.2 l'intensité 15.5 امبير. داكوغ. الا بغينا نقصوا من هاد لانتونسيتي ديال هاد الموتور، نقصت من لامبيراج، راك غادي تنقص من لا سيكسيون ديال لي زونغولمون، وغتنقص من لي بيرت دو شارج، من لي بيرت باغ افي ديو اللي هي ار اي كاري. داكوغ. يعني مثلا الا عندك واحد الموتور مثلا ديال 11 كيلووات اللي فيه 22.7 امبير، راه الا بغيتي تضرب 220 راه هادي غتضربها فوا غاسين 3. داكوغ. واش تكتب هنا ضربها فوا غاسين 3 باش تعطيك هادي، باش تعطيك هذا. الوغ غيكون عندك واحد الكورون اللي تقريبا 60 امبير في واحد لا بويسونس اللي صغيره، دونك كتحتاج واحد الموتور اللي لونغولمون ديالو البوبيناج ديالو خص يكون غليظ، كيف فيه غيكون غالي وغادي غيكون غالي وغيكون ثقيل اوسي. داكوغ. داكشي علاش اون فوا كنفوتو 2.3 الخيل الفوق راه كنوليو في 380. لا كيسيون اللي كتطرح بزاف، واش نخدمو 220 ولا 380؟ اشنو هو الفرق ما بين ان موتور 220 تريفازي و ان موتور 380 تريفازي؟ دونك انا نخليكم شويه ديال الوقت. سي vous avez des réponses la question هي شنو هو الفرق ما بين ان موتور 220 تريفازي و ان موتور 380 تريفازي؟ داكوغ. هنا راه 380. اشنو هو الفرق بيناتهم؟ ما تنساوش الاخوان انكم بارطاج لو لايف باش يستافدوا معنا لو ماكسيموم ديال الناس. ما عرفتش الا واش الصوت، الا كان شي مشكل في الصوت ولا في الصوره، حاولوا تحطوا ليا في كومونتير يكون شا باش نعرف، باش نحل المشكل. الا كان الصوت مزيان دونك داكشي اللي بغينا.
كان الكوبلاج ديالو اون ايطوال سي اللي كان اون ايطوال راه خصنا اليمونتيه 380. كوبلاج عاوتاني اون تريانجل يعني انت كنديرهم بحال المثلث يعني كنوليو اليمونتيو الا شفتو في الشيما الثاني اللي لتحت كان اليمونتيو يعني خصنا نعطيوها يعني خصك تعطيها غتعطيها 200 220 ولكن لو كورون عندك واحد لو نو هنا عندك واحد لو هنا داكوغ يعني لو كورون اللي خصو يمشي لجوج ديال لي بوبين داكوغ يعني غاسين 3 وهنا راه هاد الكورون راه كيدوز دونك ما غاديش نضربوه في غاسين اون سيري ديال الوادي ماي وهذا الوادي ماي داكوغ يعني هنا الا كنتي في الكوبلاج تريونغل راك في 220 تريفازي كنتي في لو كوبلاج ايطوال راك في 380 تريفازي. الاخت ايمان قالت لي الصوت ما عرفتش الاخوان واش الصوت مزيان ولا لا. Alors, donc, si Jamal قال لك pour le mono, le couple de démarrage faible était en contre-triphasé élevé aussi le facteur de puissance est faible pour le monophasé, mais l'efficacité est élevée. D'accord. واش ممكن تعاود ديك البارتي راه الصوت مشى. الوغ ماشي مشكل حنا نعاودوها. Alors, donc, un moteur, باش يدور لينا خصو 3 ديال لي شونطيونات. دونك باش يكون عندنا 3 ديال لي شونطيونات غيكونوا عندنا 3 ديال لي زونغولمون اللي الحريفيه كيقولوهم البوبينات. داكوغ هما هادو. داكوغ اللي هما البوبينات ديالنا اللي انا لونهم دابا بالاحمر. داكوغ الوغ هاد البوبينات لو كوبلاج ديالهم يعني كيفاش كيتجمعوا هو اللي كيعطينا لا طونسيون داليمونطاسيون ديال الموتور ديالنا. كل بوبين كتاليمونتا ب 220 طونسيون سامبل داكوغ. الى درنا لو كوبلاج ايطوال يعني جمعناهم من الوسط داكوغ. كل بوبين عندها جوج ديال لي بارتي دونك الى كل وحده جمعناهم هاد 3 جمعناهم من الوسط درنا واحد لو نو وكناخذوا لي فاز ديالنا في لي زيكستريميتي هما هادو داكوغ. الوغ دونك الى دخلنا جوج لي فاز هنا يعني هنا غندخلوا واحد لا طونسيون اللي خصنا ندخلوا واحد لا طونسيون لي كومبوزي. علاش؟ حيت هادي خصك تعطيها اليمونتي جوج ديال لي بوبين. دونك باش اليمونتيهم خصك تعطيهم غاسين 3 فوا في اللي هي 380 داكوغ. الا درتيهم اون تريونغل يعني درتي واحد نو هنا
d'accord وكتاليمونتي يعني فاش كتاليمونتي ما بين هادي راه كتاليمونتي ما بين هاد جوج لي فاز كتاليمونتي غير بوبينه وحده يعني خصك اليمونتيها واحد لا طونسيون لي سامبل يعني 200 220 يعني خصك اونتر فاز تكون عندك 220 هنا يعني يو كتساوي في في هذه الحاله وهنا غاسي دو 3 يعني هنا خصك 380 وهنا خصك 220 ولكن هنا لو كورون راه غيبقى هو اي اللي كتحتاجو اللي غادي نحتاجوه في هاد لا بويسونس وهنا راه عندك واحد منو هنا يعني ما غيبقى باش غيولي عندك غاسين 3 ديال فوالا ديال هذا جي غاسين 3 ديال الجي داكوغ يعني دونك هذه هي لا ديفيرونس ما بين ما بين الكوبلاج تريونغل والكوبلاج تريفازي دونك اون فوا حنا فاش كتولي لا بويسونس ديال لا بومب كتكبر خصنا كنوليو نزيدو لي طونسيون ديال الموتور باش نقصو بيان سور لا بويس باش نقصو لانتونسيتي يعني باش نقصو لا سيكسيون ديال لونغولمون حيت الا كان الموتور كبير بزاف يعني لانتونسيتي كبيره ديالو كبيره الا درتيه في 220 يعني درتي ليه تريونغل غيولي غير سين 3 ديال الا كان في الايطوال عنده الكورون مثلا 30 راه الا ربطتيه تريونغل غيولي يحتاج غير سين 3 ديال 30 تقريبا غتولي لي زونفيرون ديال 60 امبير داكوغ فوالا دونك نتمنى ان لا بارتي اللي وصلت دونك لو بلوز امبورطون اللي خصكم تعرفوا ان الا بغينا 220 غنديروا ليطوال تريونغل بغينا 380 غنديروا الايطوال داكوغ هاد القضيه في لي موتور دو سورفاس راه كتلقى بحال هاد الشكل شاد ثلاثه الحديدات هما هادو هما اللي كتبدل بهم الكوبلاج هادو داكوغ الا درتيهم متوازيين داكوغ الا لقيتيهم في الموتور هكا التوازي راه الكوبلاج تريونغل الا لقيتيهم طول يعني التوالي وحده لاصقه في وحده راك في الكوبلاج ايطوال داكوغ يعني شي واحد اللي باغي يبدل لهم كوبلاج ولا كنتي في الموتور ايمرجي دونك راه خصك ضروري كتحل الموتور باش تبدل ليه الكوبلاج ولكن خصكم تردوا البال اننا ديما كنهضروا على لو تريفازي داكوغ اما الا عندك لو مونوفازي راه غير خصك واحد الكوندونساتور دو ديماراج دونك هادو بالنسبه للناس اللي عندهم دو مونوفازي كيديروا هاد القضيه كيشريو سوا دي بومب اللي عندهم جوج لي زونغولمون وواحد الكوندونساتور ولا كيشريو دي بومب تريفازي 380 كيبدلوا ليها الكوبلاج ل 220 وكيزيد الكوندونساتور دو ديماراج حنا في السولير عندنا لي فارياتور دو بومباج كيعطيونا نيشان لو تريفازي كيعطيونا تريفازي 220 وكيعطيونا تريفازي 380 يعني ما غاديش نحتاجو نستعملوا هذا الكوندونساتور دو ديماراج ولكن خصكم تردوا البال ان خص لا بومب الموتور يكون عنده ثلاثه لي زونغولمون ماشي جوج الا عنده جوج ضروري الكوندونساتور وخصك ان فارياتور دو فيتيس مونوفازي Voilà, le condensateur هو كيعاون بيان سور في لو ديماراج ديال لا بومب ديال الموتور ديالنا. Alors, il y a aussi au niveau, donc il a un moteur électrique. Le problème, les moteurs électriques, هو l'augmentation de la température, le réchauffement, donc qui se donc باش نيفيتيو هاد
le problème ديال الريشوفمون كنزيدو des éléments de protection ديال الموتور. Alors, donc le moteur, باش نبردو il a un moteur de surface. La ventilation, le refroidissement ديالو كيدير بان فونتيلاتور اللي مع لا بومب كدور مع داك الفونتيلاتور اللي فيها كيدور حتى هو. ولكن الا كنتي في واحد لا بومب اميرجي خصك بيان سور دي الكترود. الماء الا عندك في موتور اميرجي الماء هو اللي كيدير الريفروديسمون ديال الموتور ديالك. يعني الا مشى الموتور ديالك كيدور في الخوا يعني ما كاينش الماء غادي يطلع لا طومبيراتور ديالو دونك غيمشيو لك هذوك الجوانب دونك غيتحرق لك الموتور ديالك. يعني خصك ديما تحط دي ديتيكتور ديال لو نيفو دو لو، يعني دي الكترود دو نيفو ولا دي سون دو نيفو ولا دي فلوتور باش الا ما كاينش الماء ما كتخدمش لا بومب ديالك. دونك هنا البروميير اليمون دو بروتيكسيون هما لي زيليكترود ديال نيفو مع الرولي دو نيفو. دونك هذا هو لو شيما ديالو. الا كان شي واحد اللي يقول لنا كومون سا مارش هاد لي زيليكترود دو نيفو، الا كان معنا شي انستالاتور ولا اي شي اكسبير ولا شي واحد اللي كيفهم بزاف ولا غير شويه في لي موتور يقولها لي انا نصيفط ليه لو ليان الا بغى يدير معنا لو بارطاج اكسبيريونس ديالو راه يقولها لي نصيفط ليه لو ليان باش يدخل معايا لو لايف. دونك انا نجيب نشوف الا لقيت شي دي زيليكترود دو نيفو عندي هنا باش تشوفوهم. Alors قلنا بالنسبه لي موتور دو سورفاس بالنسبه لي موتور دو سورفاس قلنا لو ريفروديسمون ديالهم كيدار فوالا بعد شتي هاد الفرفاره بواحد لا بومب كدور هاد الفرفاره وكتبر لينا لو موتور ديالنا.
دونك هاني دونك باش ما كدور هاد التوربينه باش تطلع الماء كدور معاها هاد الفرفره. داكشي علاش المشكل في هاد لي موتور دو سورفاس فاش كنخدموهم بدي فارياتور دو فيتيس ما خصناش نخدموهم بدي فريكونس اللي ناقصين. علاش؟ حيت اون فوا كيدور بواحد لا فيتاس اللي ناقصه كيولي اوسي لا روتاسيون ديال هذيك الفرفاره اللي كدير له ريفواديسمون كتنقص حتى هي كيسخن داكشي علاش هاد لي موتور دو سورفاس حاولوا ديما تخدموهم في دي فريكونس اللي او موا فايتين 35 بعدا باش ما يتحرقوش دغيا. يعني كديرهم بواحد لا فيتاس اللي صغيره سورتو في لو بومباج سولار فاش كديرهم بواحد لا فيتاس اللي صغيره مثلا من 27 يديماري دونك كيكون لو ريسك ان الموتور ديالك انه يتحرق. الوغ بالنسبه لي زيليكترود دو نيفو هادو هما لي زيليكترود دو نيفو هما هادو اللي كيداروا اللي عندكم في لي شيما كيكون عندنا 3 زيليكترود دو نيفو. دونك هما هادو الاول الثاني الثالث. وكيداروا هاد لي زيليكترود دو نيفو اللي كيقولوا لهم الحريفيه الشميعات. هادو فيهم بزاف ديال لي تيب بيان سور هذا تيب لي الحريفيه كيقولوا لهم الشميعات. الوغ دونك هاد الشميعات لاش كيصلحوا وكيفاش كيخدموا بالنسبه للناس ديال البومباج. Alors, donc, comment ça marche? Donc, on a le niveau maximal ou le niveau minimal. Donc, on a le niveau maximal, on a le niveau minimal ou le niveau maximal ou le commun. Alors, كيفاش كيخدموا؟ علاش ضروري نديرو ثلاثة؟ حيت إلا درنا جوج اون فوا كيوصل لو نيفو ديال الماء يفوت واحد من لي زيليكترود كتوقف لا بومب، فاش كيرجع كديماري لا بومب. ولكن في الحالة فاش كيرجع دغيا الماء وكيمشي دغيا كيولي عندك لو ريسك ان لا بومب ديالك كتبقى ديماري وتحبس بزاف ديال المرات في واحد الوقت اللي صغير. داكشي علاش كدير ثلاثة من هاد لو ماكس. يعني الا كان الماء كينقص، يعني الا عندك هنا وصل الماء هنا وعندك الماكس هنا ما غاديش توقف لا بومب. يعني وصل لهاد النيفو ما غاديش توقف، ما كتوقفش لا بومب حتى كتوصل لمين. داكوغ حتى لهاد النيفو عاد غتوقف لا بومب ديالك. وفاش غيرجع الماء الكوما ديما غيكون في بيان سور غيكون في الماء باش يخدموا لينا جوج. اون فوا غيرجع الماء غيوصل لهاد النيفو ما غاديش ديماري لا بومب ديالك، ما غاديش ديماري حتى لهاد النيفو حتى تفوت لو ماكس. يعني لو مين هو اللي كيوقف لينا لا بومب والماكس هو اللي كيديماريها. داكوغ داكشي علاش كنديرو ثلاثة ديال لي زيليكترود ديال النيفو وكيكون معاهم الرولي نيفو هو اللي كيتحكم في وقتاش اكتيفي هذا وقتاش غادي اكتيفي الاخر.
Et il y a aussi, pour la protection, on a aussi un autre composant, les sondes de niveau. هما هادو فيها واحد اللعيبه لداخل كتطلع وكتنزل. هي الا كتبان لكم في الكاميرا. الوغ دونك كومون سا مارش. هذيك اللعيبه اللي لداخل دايره بحال واحد الكلابي صغير. اون فوا كيطلع الماء كيكون الماء كيطلع الفوق، ما كاينش الماء كتنزل. داكوغ كدير لينا الكونتاكت. لانكونفينيون ديال هادو دايره بحال انتربتور غير بالماء. لانكونفينيون هي ان اون فوا ما يكونش الماء، ما يكون الغيس، يمكن يبلوكي لك يمكن يبلوكي لك هاد سميتو ديالك، هاد لا سون دو نيفو ديالك. اون فوا كتبلوكا كتعطيك واحد لانفورماسيون اللي غالطه. دونك الا عطاتك هاد لانفورماسيون اللي غالطه، الا كانت مبلوكيه الفوق كتولي لا بومب ديالك خدامه واخا ما كاينش الماء، يعني غادي تحرق. الا كانت مبلوكيه لتحت واخا كاين الماء ما كتديماريش لا بومب ديالك. ولكن من الاحسن ديماري تبلوكا لتحت باش توقف لا بومب. الماء اللي ديمارات الفوق دونك هنا راه مشكل كبير، حيت غيكون لو ريسك غيكون لو ريسك على الموتور ديالك انه يتحرق. دونك هذا كتسموا لي سوند دو نيفو. Et voilà. Il y a aussi les flotteurs. Flotteurs, voilà. Le flotteur. Alors, il y a quelqu'un qui est zoué واحد البيه لداخل سميتوها. دونك الا كاين الماء كيهزو هذاك البيه كتسد لينا واحد الكونتاكت. الا ما كاينش الماء كينزل وكيحل لينا واحد الكونتاكت. وهذا فيه 3 بوزيسيون. داكوغ. واحد الكحل كومان، وهذا على حساب واش بغينا نخدمو في الباسون ولا بغينا نخدمو في البير. داكوغ. حيت كيتقلبوا، حيت الا كنتي في البير الا ما كانش الماء يعني في هاد لا بوزيسيون خص لا بومب توقف. ولكن الا كنتي في الباسون الا ما كاينش الماء خص البومبا ديماري. دونك داكشي كنختاروا واحد من هادو على حساب لا بوزيسيون ديالنا و لابليكاسيون ديالنا فين بغينا نخدموها. Alors, il a كانوا des questions يمكن تحطوهم في كومونتير. ما تنساوش انكم تبارطاجيو لو لايف باش يستافدوا معنا لو ماكسيموم بوسيبل ديال الناس. ما تنساوش انكم سي يا دي كيستيون انكم تحطوهم في كومونتير. مرحبا بالسي عبد الكريم التوزاني. مرحبا خويا مع الناس ديال لاجونس ماروكان ديال ليفيكاسيتي انرجيتيك. البومباج سولير aussi. Alors, donc, les autres composantes. Il y a aussi les variateurs de vitesse. Alors, شنو هو le rôle d'un variateur de vitesse في une installation de pompage solaire؟ علاش خص ضروري يكون عندنا un variateur de vitesse؟ واشنو هو un variateur de vitesse؟ و comment ça marche؟ Donc, si vous avez des réponses à la question, le rôle du variateur de vitesse dans une installation photovoltaïque, comment ça marche, ou علاش ضروري يكون عندنا toujours un variateur de vitesse بالنسبة les installations au fil du soleil. علاش ديما خص يكون عندنا un variateur de vitesse.
Alors, Zakaria. Zakaria Al-Hsni, قال لي أنا الرôle ديال l'onduleur variateur de vitesse, transformer la tension continue en alternative. Il est réglage de fréquence, d'accord? Merci, Zakaria. Alors, شي واحد اللي عنده d'autres idées على le rôle ديال le variateur de vitesse sur une installation autonome au fil du soleil pour des applications de pompage solaire, علاش ضروري يكون عندنا un variateur de vitesse. واش يمكن l'installation تخدم لينا غير بان onduleur simple sans variation de vitesse ولا لا يعني عوض نخدمو au fil du soleil ولكن نخدمو بان onduleur simple ما يكونش variateur de vitesse واش possible هاد القضيه ولا لا الا ماشي الا possible كيفاش الا ماشي possible علاش. Alors, donc, علاش ضروري un variateur de vitesse ou bien de fréquence حيت هو اللي غيفاريي لنا ديجا لا فريكونس الا كنقولوا اننا كنفاريو لا فريكونس ديال الموتور يعني راه كنفاريو لا بويسونس ديالو. دونك لو بروبليم اللي عندنا في لي انستالاسيون في les installations photovoltaïques ان لا puissance اللي فاريابل ديال الشون فوتوفولتايك وحنا خدامين او فيل دو سولي يعني داكشي اللي كتعطينا الشمس كيمشي نيشان لوتيليزاسيون اللي هو الموتور. الوغ الموتور الا كان خدام في لو كان اللي عادي ديالو خص ضروري نعطيوه واحد لا طونسيون دو ديماراج ديجا ونعطيوه l'intensité de la puissance de démarrage, on assurer la continuité de la puissance nominale باش يخدم. Il y a des réponses. Ayoub, le rôle du variateur, c'est varier la vitesse selon la puissance du champ photovoltaïque. D'accord. Moi, Ahmed Lamraoui, c'est régler la vitesse et le couple d'un moteur électrique à courant alternatif, faisant varier la fréquence et la tension. D'accord. C'est Hatim, le variateur de vitesse ou variateur de fréquence c'est un appareil. Il varie la vitesse d'un moteur électrique. D'accord. C'est Jamal Rahali, le variateur contrôle les pompes comme suivant il fait le suivi du poids maximal et aussi il calcule le débit. D'accord. Yassi Mohamed, le variateur de vitesse fait le rôle aussi de protection de la pompe et la variation de fréquence. Voilà, donc merci à les réponses. Alors, نحاولوا نجاوبوا على la question الاولى بعدا علاش ضروري يكون عندنا un variateur de vitesse في une installation photovoltaïque. كما قلنا عندنا la puissance du champ photovoltaïque واخا يكون كبير حتى هي راه لي فاريابل en fonction ديال لي رادياسيون اللي كاينين. يعني خص لو شون فوتوفولتايك ديالنا غادي خص لو شون فوتوفولتايك ديالنا يكون الموتور ديالنا يكون كابابل يتبع la variation ديال لو شون فوتوفولتايك. دونك الا كان لوندولور عادي ماشي فارياتور دو فيتيس لا موتور ديالنا ما غاديش يديماري حتى نوصلوا ديجا لا بويسونس دو ديماراج ديالو اللي تقريبا 5 فوا لا بويسونس نومينال وخصنا ديما تكون عندنا هذيك لا بويسونس نومينال ديال الموتور سكي امبوسيبل في لي انستالاسيون photovoltaïque. Donc, شنو هي la solution هي أننا كنفاريو la vitesse. إلا كنفاريو la vitesse ولا la fréquence يعني أنا كنفاريو la puissance ديال الموتور على حسب la puissance اللي جاينا من le champ photovoltaïque. Bien sûr, une fois le champ photovoltaïque كيعطينا suffisamment d'énergie de puissance اللي يخدم لينا الموتور
راه لو فارياتور كيعطيها لا بويسونس نومينال ديالها. داكشي علاش ضروري ان فارياتور دو فيتاس في لي انستالاسيون دو بومباج سولير. ما يمكنش تخدم ليا اون بومب او فيل دو سوليل بلا فارياتور دو فيتاس، soit continu soit alternatif. Donc يعني خص لوندولور ديال البومباج سولير la caractéristique الاولى اللي خص تكون فيه هي la variation de fréquence. La caractéristique الثانيه c'est la recherche du point maximal de puissance. يعني c'est l'optimisation ديال le système. هذه هي لا كورب ديال ان شون فوتوفولتايك. يعني خص لو فارياتور ديالنا ديما يخدم لو شون فوتوفولتايك ديالي في لو بوين ماكسيمال دو بويسونس. يعني الا بغيتو تشريو ان اندولور حاولوا ديما تفيريفيو واش فيه لي ام بي بي تي ولا ما فيهش. لا فونكسيوناليتي تاع الفارياسيون دو فيتاس قلناها، اللي فيه لي باركور ديغريسيف سي لاكسيليراسيون، لا فيتاس ماكسيمال يعني يمكن ليميتي لا بويسونس ديال شي موتور، و النيفو ديسيليراسيون اوسي. ان لا بومب ديالنا فيه واحد المشكل عاوتاني فاش كتوقف الا كانت خدامه بالضوء عادي، فاش كتوقف كيرجع هذاك الماء كتزدح لا بومب ديالنا. دونك وكيولي لو ريسك على الا كيولي لو ريسك على لا بومب ديالي. داكوغ. بلو فارياتور دو فيتاس يعني فاش كتوقف لا بومب ما كيقطعش عليها الضوء نيشان، كيولي يدورها شويه بشويه حتى كتوقف. دونك هذا هو لو رول ديال لو فارياتور دو فيتاس ديالي. يمكن نديرو فريناج في لاغي، لانفيرسيون دو سونس، لو كونترول، يعني تيليجيستيون. يعني كاينين بزاف ديال لي فونكسيوناليتي اللي يمكن يديرهم ليا ان اندولور فارياتور دو فيتاس في لو سيستيم ديالو. نشوفوا لي كاركتيرستيك ديال ان فارياتور دو فيتاس. بالنسبه لي كاركتيرستيك بيان سور سي لا طونسيون ديال لا بومب. Ça veut dire واش تريفازي de 120 ولا تريفازي 380. Il y a la tension maximale d'essai اللي ما خصكش تفوت ليه في لونطري باش ما يتحرقش. وكاينه لا بلاج دو طونسيون ام بي بي تي. لا بلاج دو طونسيون ام بي بي تي هي اللي غتعطينا شحال من بانو غنديروهم سيري، شحال من بانو ما خصناش نفوتو اون سيري. هاد لا بلاج دو طونسيون باش ما كانت كبيره، باش ما كان الفارياتور مزيان ولا لوندولور اون جينيرال مزيان. يعني حاولوا انكم ديما تختاروا دي زوندولور اللي لا بلاج دو طونسيون ديالهم كبيره، يعني ما بين المين والماكس يكون واحد لانترفال كبير. يعني راه كتعطيك بلوس دو بوسيبيليتي ديال المونتاج. ابخي يا لا بويسونس ديال الفارياتور ديالك، يا لو كورون بيان سور ديال الفارياتور اللي ما خصكش تفوت ليه باش ما يتحرقش، يا لا فريكونس aussi et يا لو روندمون باش ما كان لو روندمون مزيان، باش ما كان لو فارياتور ديالك aussi مزيان. الوغ بالنسبه لو كابلاج، الا كنهضروا على ان فارياتور دو فيتاس كنهضروا على جوج لي بارتي. كنهضروا على واحد لا بارتي كوموند وواحد لا بارتي بويسونس. بالنسبه لا بارتي بويسونس تقريبا كيكونوا بحال مثلا هنا كتلقاو لا بورن لو بلوس المو، يعني لونطري ديال لو ريزو ديال السولير. مثلا هاد ار اس تي هذه لونطري ديال الريزو يعني ولا ديال جروب الكتروجين سي التيرناتيف. و يو في دبليو سي لا سورسي ديال لا بومب ديالي. و الاو هي لا تير. داكوغ، ثلاثه لي فاز و لا تير. لي فارياتور فيهم الا شفتو هنا قلنا لا هذه ديما لا بارتي بويسونس. هنا قلنا الجينيراتور فوتوفولتايك، هنا قلنا سي لونطري ديال نوتر سورس الريزو ولا جروب الكتروجين، وهنا لا سورتي اللي غادي تمشي لا بومب ديالي.
اللي خصكم تردوا ليه البال ان في لي فارياتور اللي كاينين دابا في السوق كاينين دي فارياتور اللي ديال لاندستري اللي سي بوسيبل انك تدخلهم ميم الكورون ان كورون ولا واحد لا طونسيون كونتينيو ولكن ما فيهمش لي بي بي تي يعني الغوندمون ديالهم غادي يكون عيان بزاف دونك حاولوا ديما انكم تفيريفيو ان الفارياتور ديالكم راه فيه لي بي بي تي داكور. Autre chose, c'est la compensation. يعني كاينين دي فارياتور اللي الا شفتو عندنا جوج ديال لي سورس ديال لينيرجي عندك الريزو وعندك وعندك السولير يعني عندك هادي عندك السولير لي بانو وعندك الريزو مثلا لوينر داكوغ يمكن تدخلهم بجوج الفارياتور ديالك ولكن راه كاينين دي فارياتور اللي ماشي ما كيديروش الكومبونساسيون يعني ماشي ايبريد يعني يا اما تدخل ليه الريزو بوحدو يا اما تدخل ليه السولير بوحدو ما يمكنش تدخلهم بجوج داكوغ وكاينين دي فارياتور اللي كتدخل ليهم لي دو وكيعطي الاولويه اللي عنده طونسيون كبيره يعني داكشي علاش مثلا عندك بغيتي دير الكومبونساسيون خص ديما لو شون فوتوفولتايك ديالك تكون لا طونسيون ديالو كبر من لا طونسيون ديال الريزو سينو الا كان ديال الريزو كبر راه غيولي يعطي الاسبقيه للريزو يعني غيولي ياخذ كلشي من الريزو داكوغ ولكن الا كانت لا طونسيون ديال لي بانو كبار كيولي ياخذ من لي بانو هما الاولين مثلا الا لي بانو وصلوه 50% من لا بويسونس 50% غيزيدها من الريزو باش ما كتزاد لا بويسونس ديال الشون فوتوفولتايك ديالك كينقص من داكشي اللي كياخذ من الريزو داكوغ دونك هادو هما الحوايج اللي طرقت لهم البال في هاد لا بارتي بويسونس ديال فارياتور. كاينه اوسي لا بارتي كوموند هي فين غدير لي فوايون ديالك كدير فيها لي فلوتور ممكن تزيد ان رولي دو نيفو ممكن تزيد دير لا تيليجيستيون ديالك يا با مال ديال لي فونكسيوناليتي اللي ممكن ديرهم في هاد لا بارتي كوموند داكوغ هادو هما لي فونكسيوناليتي ديال ان فارياتور دو فيتيس و لي كاركتيرستيك دونك شفنا كاع لي كومبوزونت ديال ان سيستيم دو بومباج سولير سو ديال لي كاركتيرستيك ديال الموتور اللي هي لا طونسيون l'intensité et la puissance شفنا ديال لو شون فوتوفولتايك لا بويسونس كريت اي تو شفنا ديال لا توربين c'est-à-dire la pompe اللي هي لو ديبي اي لاش ام تي شفنا le variateur les caractéristiques ديالو aussi la tension la puissance et la fréquence la tension maximale et la plage de tension alors donc من بعد bien sûr غادي نشوفوا الى عندنا un système de pompage solaire كيفاش يمكن نديروا ليه l'étude et dimensionnement. لا طونسيون ماكس هي لا طونسيون اللي ما خصكش تفوت الفارياتور ديالك سي بالنسبه لنا كيستيون ديال بوشيبا لا طونسيون ماكس هو الفابريكون اللي كيعطيها لك راه كاينه لا طونسيون ماكس وكاينه لا بلاج دو طونسيون بارفوا كتلقى الماكس ديال لا بلاج دو طونسيون كتساوي لا طونسيون ماكسيمال وشي مرات لا يعني يمكن تلقى الفارياتور ديالك لا طونسيون ماكسيمال ديالو هي 900 ولكن لا ماكس ديال لا بلاج دو طونسيون ديالو هي 800 يعني الا فتي 800 ما فتيش 900 يعني ما بين 800 و 900 لو فارياتور كيخدم ولكن ما كيديرش لا ريشيرش دو بوان ماكسيمال دو بويسونس يعني لو روندمون ديالو غادي يكون ناقص دونك هذا بالنسبه للحصه ديال اليوم راه كملنا لي كومبوزونت ديال ان سيستيم ديال لو بومباج سولير ولا بارتي بروتيكسيون ديال ان سيستيم
de pompage solaire. Si vous avez des questions على هاد la partie ما حد مازال عندنا شويه ديال الوقت من بعد غدا ان شاء الله غادي نشوفوا les étapes de dimensionnement ديال un système de pompage solaire. سي حاتم قال لك الصوت ما كاينش نورمالمون انا داير الكيت من التليفون عندي باش نسمع الا كان شي مشكل في الصوت ما بانش عني واش كاين جو سي با واش غير عندك ولا تاع الناس الاخرين. المهم راه كونيكسيون في هاد الوقيته كتكون شويه ناقصه. الوغ سي vous avez des questions على هاد لي بارتي و لي كومبوزونط اللي عندنا يحاول يحطها في كومونتير. دونك بالنسبه لا فورماسيون راه شاك جور كتكون مع الجوج يوميا مع الجوج. بالنسبه للناس اللي جداد راه لي فيديو ديال لي كور اللي دازو ديال ديمونسيونمون ديال لي سيستيم اوتونوم و سيمولاسيون بالبي في سيستيم راه ديسپونيبل في لاباج في لاشين يوتيوب ديالنا ميزان فورماسيون. انا نحط لكم راه في الديسكريبتيف جو كخوا ديال لو لايف راه فيه سميتو فيه لو ليان ديال لاشين. انا نخلي لكم لو ليان ديال لاشين بالنسبه للناس اللي بغاو يرجعوا يشوفوا هذوك لي انا حطيت لكم في كومونتير راني حطيت لكم لو ليان ديال لاباج ديالنا سور يوتيوب. سي اللي بغا يقلب عليها في الريشيرش ميزان فورماسيون. دخلوا لواحد لو بلاي ليست سميتو اجي تفهم الطاقه الشمسيه راه فيه كاع لي فيديو لي دازو. الوغ الا كانوا دي كيستيون مازال عندنا واحد 5 مينوت. الا كان شي واحد عنده شي كيستيون في الفوتوفولتايك ميم في لي بارتي اللي دازو ماشي مشكل يمكن تحطوها في كومونتير ونحاولوا نجاوبوا عليها ان شاء الله. افيك بليزير السي محمد. مرحبا خويا. الوغ ما بانوش ليا دي كيستيون. دونك نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله غدا مع الجوج. غنبداو في لا بارتي ديمونسيونمون ديال لي سيستيم دو
دو بومباج سولير. في اللحظات الأخيرة في الوقت البدل الضائع كاينة واحد لا كيستيون هنا. إيمان قبيلات ما سمعش لا ريبونس على علاش كتستعملو لوندولور فارياتور دو فيتيس ماشي لوندولور آخر. بالنسبة لي زوندولور حيت علاش كنستعملو لي فارياتور دو فيتيس تو سامبلومون حيت عندنا اون فارياسيون دو بويسونس ديال لو شون فوتوفولتايك. دونك لو موتور ديالنا في لو فونكسيونمون نورمال ديالو ما غاديش يسوبورتي لينا هذيك الفارياتور هذيك الفارياسيون دو بويسونس. داكشي علاش كنزيدو هذاك الفارياتور دو فريكونس اللي هو فارياتور دو بويسونس اللي كيفاري لينا لا بويسونس ديال لوندولور ديال لا بويسونس دو موتور اون فونكسيون ديال لا بويسونس اللي ديسپونيبل في لو شون فوتوفولتايك. لي زوندولور العاديين ما يمكنش يديروا هذه القضيه. دونك داكشي علاش كنستعملوا لي فارياتور دو فيتيس في لو بومباج سولير. سبب احتراق الألواح الشمسية. دونك هذه كيستيون شحال هذه هو كيسول عليها السي الحسين خرموش. واخا خويا مرحبا. نشوف عندي في لا بريزونطاسيون هنا دونك إلا شفتي هنا لو بروبليم اللي كاين هاد التصويره اللي اليمين. لو بروبليم اللي كاين في لي زانستالاسيون فوتوفولتايك هو لابسونس. الى عندك واحد لابسونس ديال لابسونس دو بروتيكسيون ديالك لي موفي كونتاكت. الناس اللي كيخدموا بالسكوتش ولا كيخدموا بالدومينو ما كيخدموش بلي كونيكتور ام سي 4 كيكون عندهم هاد المشكل ديال لو ريسك ديال لانسوندي. المشكل ديال الكورون كونتينيو ان اون فوا ما كيكونش الكونتاكت مزيان غادي يكون عندك مشكل ديال لاخ الكتريك. يعني فاش كيكون البلو يكون عندك البلوس لو موا وما مقاربين وما لاصقينش كيولي بيناتهم واحد لاخ الكتريك. داك لاخ الكتريك باش ما كتزاد لا طونسيون باش ما كيولي هذاك لاخ الكتريك طويل باش ما كيولي كيزيد عندك لو ريسك ان لانستالاسيون ديالك تحرق. وتستعمل اوسي ما تستعملش اوسي لي كابل عاديين. خصك تستعمل دي كابل سولير. كاين واحد لابارتي هضرنا فيها على لي كابل ان لي كابل خص يكونوا دي كابل سولير اللي ما كيديروش البروباغاسيون ديال لا فلام ما كتشدش فيهم العافيه باش نهار يكون عندك شي ارك الكتريك ما يشعلوش ليك العافيه. وخص لي بانو اوسي يكونوا دو كلاس ا اللي هي ديال الفاير كلاس. الا سمعتي بانو دو كلاس ا يعني راه كيسوبورتي ما كيديرش البروباغاسيون ديال لا فلام. يعني الا كان شي حريق ما غاديش يدير لك البروباغاسيون ديال لا فلام. داكور. يعني هاد الاحتراق ديال لي بانو ماشي شي حاجه جديده ولكن شحال هادي وهي كاينه. السبب ديالها هي لي موفي كونتاكت. يعني الناس اللي يخدموا بالسكوتش ويخدموا بالدومينو راه كيكون عندهم هاد لو ريسك كبير. والناس اللي كيخدموا بالكابل عادي في لا بارتي فوتوفولتايك هما كيزيدوا من لو ريسك ديال الاحتراق. وكاين اوسي لابسونس ديال البروتيكسيون ديال لي كورون دو روتور. الا كان انستالاسيون كبيره وما درتيش لي فيزيبل دو بروتيكسيون غيكون عندك لو ريسك ان لانستالاسيون ديالك تحرق. حيت اون فوا يكون مشكل في واحد لاشين كيرجع الكورون ديال الشين الاخرين وغادي تحرقوا لي بانو ديالك ممكن تشعل العافيه في الانستالاسيون ديالك. داكوغ. البارافودر اوسي الا ما اختاريتيش لا بارافودر في لا طونسيون اللي عندك. مثلا عندك اون طونسيون ديال 700 مشيتي درتي ليها طونسيون ديال درتي ليها 700 فولت مع الوقت كتحرق هذيك وكتشعل لك العافيه في الانستالاسيون ديالك. يعني هذا هو المشكل ديال الكونتينيو ان صفاتي لانه
يشعل العافية. C'est Mohamed, il y a une question على le calibrage des éléments de protection disjoncteurs par ACDC. هذه غنشوفوها خويا في واحد la partie la partie de protection des biens des personnes. غنهضروا على هاد la partie ديال la protection. سي منير، مرحبا بك اخويا، مرحبا بالناس ديال طنجة. Simonir, la question d'Yalo, utilisation de deux pompes et un seul variateur. C'est déconseillé. حيت le variateur يخدم لك غير بومبا وحده. Le principe déjà انك le variateur كيحاول ينقص من la puissance ديال la pompe باش يخدم لك باش يخدم لك لا بومب في دي بويسونس اللي صغار. داكور، يعني ماشي لوبجيكتيف الا عندك سوفيزامون ديال لينيرجي. يعني انت باش اون تيرم دو بويسونس غير ديال لا بويسونس، يعني انت الا عندك جوج لي بومب، راه لو شون فوتوفولتايك اللي غتخدم في وحده هو لو دوبل اللي غتخدم في جوج. يعني الا وحده كل وحده غتخدم لك 10 د لي بانو، يعني الا بغيتي تخدم جوج خصك دير 20 بانو. داكور، وفاش غتبغي تخدمهم بجوج الا كان سوفيزامون دينيرجي ولا بويسونس كبيره سافا مارشي، ولكن فاش كتكون ناقصه تماك فيكون عندك المشكل. دونك من الاحسن سكي ريكوموندي انك كل الا عندك جوج لي بومب وبغيتيهم يخدموا، من الاحسن كل وحده دير ليها لو شون فوتوفولتايك ديالها. يعني حيت الانفستيسمون ديالك غيكون هو وغتنقص غير من لو فونكسيونمون. لا فيابيليتي ديال الانستالاسيون ديالك فين غادي تنقص. فوالا دونك شكرا الاخوان، شكرا على الاستماع، ونتلاقاو في الساعه الاخير ان شاء الله. نتمنى انكم استفدتوا معنا في هذه الحصه. كان معكم جواد ايتراب من لا سوسيتي ميزان. ما تنساوش انكم تدخلوا لاشين ديالنا ميزان فورماسيون، ديروا ديك ابون ديك الشيء ديال الجرس وداك الشيء كاملو، باش اون فوا تكون شي فيديو جديده توصلوا بها ان شاء الله. نتلاقاو غدا مع فونكسيونمون ديال لي سيستيم فوتوفولتايك اوتونوم. Pardon, les systèmes photovoltaïques de pompage au fil du soleil, de pompage solaire. الله في راسكم. وديما كما كنقولوا ديما خليكم في الدار. اي احسن حاجه اللي تعاونوا بها البلاد وتحافظوا على دوك الناس اللي عزيزين عليكم بزاف في هذه الوقيته هما انكم تجلسوا في الدار. الا ما عندكم ما يدار حاولوا ترجعوا لهذوك لي فيديو اللي قدام وتستافدوا منهم شويه.